بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. أبناء وبنات طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، ومع الأسبوع العاشر وتقييمات الأسبوع العاشر. وتعالوا نبدأ بالتقييم الأول. أجل إن ذا يوم لمن يفتدي مصر، فمصر هي المحراب والجنة الكبرى. حلفنا نولي وجهنا شطر حبها، وننفد فيه الصبر والجهد والعمر. نبث بها روح الحياة قوية، ونقتل فيها الضنك والذل والفقر. بيقول لي أول سؤال: إيه سبب اعتماد الشاعر على الأسلوب الخبري؟ طبعا ده ثوابت بيعتمد أي شاعر على الأسلوب الخبري لتقرير حقائق مجردة لا تقبل الشك. السؤال ده ثابت تحفظه حفظ. أول ما أقول لك ليه استخدم الأسلوب الخبري: لتقرير حقائق مجردة لا تقبل الشك. ما علاقة البيتين الثاني والثالث بالبيت الأول؟ هنا بيقول لي إن هو هيفتدي مصر. وطب هيفتدي مصر إزاي؟ ابتدي بعد كده يوضح لي: حلفنا نولي وجهنا شطر حبها، نبث بها روح الحياة قوية. يبقى الأبيات دي عبارة عن توضيح للي قبلها. يبقى العلاقة بين البيتين دول التوضيح. طيب، قال أبو بكر للأنصار يوم السقيفة. بيقول لي مديني فقرة كده واستنتج من النص السابق عامل من عوامل ازدهار الخطابة في عصر صدر الإسلام. أسلمنا قبلكم وقدمنا في القرآن عليكم، أنتم إخواننا في الدين، شركاؤنا في الفيء، أنصارنا على العدو، آويتم وواسيتم ونصرتم، فجزاكم الله خيرا. طبعا من معروف ان عوامل ازدهار الخطابة ان الخطابة استخدموها كايه؟ سلاحا من اسلحة الدعوة. يبقى كانت الخطابة سلاحا من اسلحة الدعوة للرد على الخصوم. هو عايز مني طبعا يعني سبب واحد. بين سبب اعمال صيغ المبالغه. مديني جمله كده فيها صيغه مبالغه عامله وبيقول لي سبب اعمالها. العلماء الفطنه قلوبهم، اهي الفطنه، خلصت كده. يبقى سبب عملها انها معرفه او مقترنه او محله بقلب، فنقول محلى بقلب. اهي محلى بال او معرف بال او مقترن بال. العلماء الفطنة قلوبهم، فين معمولها؟ قلوبهم. مين اللي فطنة؟ قلوبهم. يبقى المعمول بتاعها قلوبهم. اعرابه طبعا فاعل مرفوع بالضم. وطبعا لو حبيت اعرب الهاء في محل جر مضاف اليه. مديني بيت شعر بيقول لي اكتب عليه تعليق: فابتدر مسعاك واعلم أن من بادر الصيد مع الفجر قنص. يعني اخرج مبكرا لعملك، اسعى واخرج مبكرا، لأن اللي بيخرج مبكرا يفوز بما يريد، زي الصياد اللي بيقنص الفريسة. يبقى ينصح الشاعر بالسعي المبكر للعمل، لأنه سيكون سببا في الفوز في العمل. ننتقل للتقييم التالي. أيها النيل الذي قد فاض من ريق السحاب، يا ملاك الخصب والعمران في القفر اليبابي، قد طويت العمر تسري في وفاء وانسياب. ايه عاطفة الشاعر؟ نلاحظ هنا طبعا ايه؟ حب واعجاب بالنيل. حب واعجاب بالنيل. طويت العمر، هل العمر ممكن نطويه؟ صور العمر بشيء مادي يطوى، يبقى دي استعارة مكنية.
استنتج الفن النثري الذي يمثله النص. كتب عمر إلى معاوية، خلصت. كتب عمر إلى معاوية يعني بيبعت له رسالة، يبقى الفن النثري الرسالة. أعرف ما تحته خط. الناجحون في أعمالهم، الناجحون مبتدأ، مالهم؟ إرادتهم قوية مع بعضها، دي خبر جملة اسمية. طب الجملة الاسمية تتكون من إيه؟ من مبتدأ وخبر، يبقى إرادتهم دي مبتدأ ثاني مرفوع بالضمة، وطبعا الهاء في محل جر مضاف إليه. أما هنا قوية دي صيغة مبالغة عاملة. مين اللي قوية؟ إرادتهم، فإرادتهم هنا التانية هتبقى فاعل مرفوع بالضمة، وبرضه الهاء في محل جر مضاف إليه. عايزين تعليق على الجملة. خير العفو ما كان عند المقدرة. الإنسان يدخل في زمرة الأخيار، يعني يكون في جماعة الأخيار، حين يعفو وهو قادر أن يأخذ حقه. يبقى الإنسان يكون إنسان خير يدخل في زمرة الأخيار إمتى؟ لما يعفو وهو قادر أن يأخذ حقه. ده التعليق. التقييم الثالث. ألم تر أني والتكرم شيمتي وكل امرئ جار على ما تعودا، أطهر أسوابي من الغدر والخنا وأنحو إلى ما كان خيرا وأمجدا، وشاعر سوء يهضم القول كله إذا قال أقوى ما يقول وأسندا. بيقول لي حدد الغرض الشعري. لو بصينا ألم ترى أني والتكرم شيمتي، أنت ما تعرفش أن أنا من شيمتي من صفاتي التكرم، يبقى هنا الفخر. خلصت كده غرض الأبيات الفخر. الشاعر بيعظم في نفسه. اللون البياني أطهر أسوابي من الغدر، صور الغدر ده بنجاسات بيطهر منها أسوابه، حذف النجاسات الطرف الثاني تبقى استعارة مكنية. وطبعا استعارة مكنية لو حبيت أقول سر جمالها هو ما طلبوش هيبقى التجسيم. قال الشاعر واصفا ظلم الاستعمار وحرمان المواطنين والمخلصين من العودة لوطنهم: أحرام على بلابله الدوح حلال للطير من كل جنس. هنا الشاعر أحمد شوقي، وكان الإنجليز قبضوا عليه ونفوه لأسبانيا، فهنا بيصور الشاعر أحرام على بلابله العصافير الصغيرة، إزاي تكون حرام على الدوح اللي هي الشجرة، وحلال لكل الطيور الغريبة. تيجي الطيور الغريبة تطرد البلابل وتاخد الشجرة اللي هي الدوح، يبقى كأن الدوح ده هو الوطن والبلابل هم المصريين اللي بيطردوا زي أحمد شوقي. طب والطاير دول المستعمرين. يبقى هو عايز مني الصورة في كلمة البلابل، صور أهل الوطن بالبلابل، حذف أهل الوطن الطرف الأول، تديني استعارة تصريحية. طيب صور أهل الوطن أشخاص بالبلابل، بسر جمالها التوضيح. إعراب كلمة نفسه. الإنسان ذواقة، ذواقة صيغة مبالغة عاملة. مين اللي ذواقة؟ نفسه، يبقى إعرابها فاعل لصيغة المبالغة العاملة، فاعل مرفوع بالضمة، والهاء طبعا لو حبيت أكمل في محل جر مضاف إليه. اكتب لافتة عن أهمية العلم، بس بيقول لي استخدم فيها التشبيه البليغ. طول ما استخدم تشبيه بليغ يبقى ببساطة كده العلم نور والجهل ظلام. اهو كده انا استخدمت له تشبيه بليغ، صورت العلم بالنور والجهل بالظلام. وبكده يا احبابي نكون انتهينا من تقييماتنا الثلاثة. وفقكم الله.